السلام عليكم ابطالي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. ابطالي، خل اقول لكم شغله. بالنسبة لنا مرجحين كل شيء ان شاء الله. احنا بالنسبة لنا لازم تقرون كل شيء، okay؟ يعني الكتاب كل شيء بيه مهم، بس اكو اشياء مهمة ركزوا عليها. شوفوا، باول تعليق او بصندوق الوصف راح تلقون قناة التليجرام، راح تلقون بها هذا الملف كاملا. انا هسه راح احكي بس الانشاءات، okay؟ بس الانشاءات فقط، يعني ما راح احكي شيء ثاني. بس حتى اكو قطع خارجية قايل عليها مهمة بالملف، اكو قواعد مهمه، اكو املاء مهم، كله حتلقونه وين؟ الملف بقناتي بالتليجرام، okay؟ هاي القناة اللي بيها الاختبارات وبيها الامتحانات وبيها كل شيء. زين، شنو مرشحاتنا يا ابطالي؟ او شنو الاشياء الاهم من المهم؟ تمام؟ احنا ما نقول مرشحات، نقول اكو اشياء مهمة جدا، okay؟ الاشياء المهمه، هذا السؤال الخامس وهذا البي مهم. اولا، الحصول على وظيفه، الوحدة الثانيه، اللي هو how to get a job، تمام؟ الثاني، تاسيس شركه، تاسيس شركه، هذا بالوحدة الرابعة موجود، okay؟ بالوحدة الرابعه، هذا اللي هو تجي بيه كلمة company، تمام؟ العطلة السعيده، wonderful holiday، هذا بالوحدة الخامسه. عندنا الانشاء الرابع، شكوى الى مصرف، الوحدة السادسه، اللي هو a complaint to a bank. زين، عندنا الخامس، الدراسة اثناء العمل، الوحدة السابعه، وهذا الانشاء جدا مهم. شوفوا، هسه هو كل المهمات، okay؟ كل شنو؟ مهمات. زين، احنا بالنسبة لنا شو نقول؟ نقول هاي الانشاءات المهمه، تمام لو لا؟ هاي الانشاءات المنو؟ المهمه، okay؟ زين، الحصول على وظيفه، تاسيس شركه، عطله سعيده، شكوى الى مصرف، والدراسة اثناء العمل، واحدة ثانيه، رابعه، خامسه، سادسه، سابعه. شدوا حيلكم يا ابطالي وكل التوفيق. واللي يريد هذا الملف، هذا الملف طبعا بهذا السؤال الخامس، به السؤال الرابع والسؤال الثالث والسؤال الثاني والسؤال الاول، كله موجود بقناتي بالتليجرام. في امان الله.